اهلا وسهلا خال عزيز ابو رفل. اولا رمضان كريم علينا وعليكم وعلى كل شيعة امير المؤمنين والمسلمين عامة. قافله لبيك يا زهراء تسوي مأدبة افطار للزائرين نجف، كربلاء، يعني زوار المحافظات اللي يتزامن وصولهم وهي وقت الافطار. فيقومون خدمة، طبعا ايضا هم خدمة زوار الامام الحسين، بنفس الوقت قافله. هاي الليالي بحزن والم ولي وداعي الويل الليالي بتبجي وتلطم الايتام، جرحه خلى بينا جروح ما تهجع ولا تلتام. يا حيدر بتشيعك تشيع هيبة الإسلام، والناعي صاحب صوت يا تشيعون شيعته وداعي الموت. خلي.